بطولة العالم للقارات اللي هي منطقة الحلق ومنطقة الخطورة. أي كورة كانت بتيجي للفريق السعودية من الوسط بيهاجم زيادة وزائد في توفيق كبير جدا برضك لمرزوق العتيبي. أنا شايف النهاردة يمكن أحسن لعيبة في المباراة كان مرزوق العتيبي وإبراهيم السويد وحسام الحضري ونواف قبل ما يطلع، وعصام الحضري حارس مرمى الفريق المصري رائع جدا. النهارده رغم 5 أهداف ادى مباراه عاليه جدا ولانفرادات متعدده قدر يصدها. صحيح. بصفه عامه يعني برضك يعني انا كنت احب في الاخر حصلت شويه مشاكل، ارجو انه ما تحصلش هذه المشاكل. ليه برضك احنا اشقاء واخوه، والنهارده كسبت بكره ما نعرفش ايه. في حال طبعا الان ننتقل الى المكسيك مع الزميل حمد الراشد ونجم المباراه او هداف البطوله حتى الان مع بلانكو مرزوق العتيبي وحسين عبد الغني. وطبعا اليوم من استوديو ART في استاد أزتيكا في العاصمة مكسيكو سيتي. هذا هو الأخضر، هذا هو بطل آسيا، بطل العرب. المنتخب السعودي يحقق فوزا كبيرا على المنتخب المصري شقيقه المنتخب المصري بنتيجة كبيرة 5-1 وضعت أقدامه في الدور قبل النهائي. الرحمن الرحيم. أول شيء أحب أهدي هذا الفوز الكبير يعني لجميع الشعب السعودي، جميع مسؤولينا في السعودية، ويعني الحمد لله يعني حققنا الشيء اللي كنا يعني طامحين له في البداية، الوصول للدور قبل النهائي، وإن شاء الله يعني من كذا وأحسن. وأقول برضه هارد لك لإخواننا المصريين. أكيد زي ما أنت عارف إحنا دخلنا المباراة هذه بفرصة واحدة، يمكن ما كانت علينا ضغوط كبيرة،